باش ندخلوا ديريكت في الموضوع، كاينه بزاف ديال الناس باغيين يديروا التجمع لعائلاتهم، ولا باغيين يديروا التجمع للزوجات ديالهم، ولا الزوج باغي يدير التجمع للزوجه ديالو من المغرب يطلعها لاسبانيا. يعني التجمع كان من قبل عادي، الا طلعتي الزوجه ديالك ولا شي، ولا هي طلعت الزوج ديالها هنا في اسبانيا، كيعيشوا عادي. يعني هي كيعطيوها الحقوق 100% ديالها، وكيولي من بعد عام كتاخد هي الوراق ديالها مستقلا المسائل ديالها. ما عندوش الحق يتحكم فيها الا دارت شي حاجه، ما عندوش الحق مثلا يتحكم في ولادو، ما عندوش الحق. مهم كيولي عندها الحق بحالها بحاله. ولكن حاليا من يوقعوا بزاف ديال المشاكل، ولاو الناس كيطلقوا، ولات المراه طاغيه على الرجل، ولا بزاف ديال المشاكل، ولاو قانون جديد خرج. هذا القانون هذا اش كيقول؟ الا طلعتي المراه ديالك من المغرب لهنايا تجمع، من بعد ما كتوصل عندك لهنايا كتبقى المده ديال عامين تحت الامره ديالك. يعني هذيك الاقامه ديالها مرتبطه بيك انت، يعني ما عندهاش الحق تتحكم فيها. يعني الاقامه عندها محدوده، انت اللي كتحكم لها بالاقامه ديالها. يعني في ذاك العامين الا مشات تطلقت وما كانوش عندها الاولاد، عندك الحق انك تاخذ لها الاقامه ديالها، ما كتبقاش صالحه يعني ترجع بحالها للبلاد، ولا تحرق تبقى حارقه هنايا. هذه من جهه. يعني هذا الشيء كيطبق على الراجل وعلى المراه. اما الا كان تزوج بها وداروا الوليدات، والوليدات كبروا كيقراو مثلا، ولا الوليدات باقيين صغار، ديك الساعه عندها الحق انها الا طلقت عندها الحق تمشي تقلب على راسها. ما كيبقاوش عندها الورق حقيقيين ديالها، ولكن عندها الحق انها تمشي دير طلب اقامه مستقله ديالها على حساب ولادها اللي كيقراو صغار اولا باقيين صغار. والا كانت خدامه مثلا، هذا الشيء اللي كنقول لكم راه كينطبق على الراجل وعلى المراه. الا كانت هي خدامه مثلا، عندها خدمه ديالها، يمكن لها ثانيا تاخذ الاقامه ديالها جديده اللي مستقله يعني ديالها هي تدفعها. ولكن هذا الشيء ماشي ضروري كيدوز، ضروري خص المحامي، خصها تجمع الوثائق كذا كذا كذا، تبع واحد 6 شهور ولا 7 شهور وهي غاده في ديك الوتيره، عادي يمكن لها تاخذ الاقامه ديالها مستقله. اذا يعني كاينه جوج الحالات، هي الخدمه اذا كانت خدامه اولا كنتي خدام، ولا عندك الولاد صغار ولا كيقراو، هما هاد جوج حالات اللي عندك الحق تبقى فيهم تاخد الإقامة ديالك مستقلة. ولكن قبل عامين، يعني قبل عامين وخا عندكم وليدات صغار، إلا بغا مثلا كانت الحضانة عنده هو، إلا بغا يرجعك للمغرب راه غادي يرجعك يعني، ولا تبقاي حارقة هنا. المهم الإقامة ديالك راه ما ديريهاش حتى تولي ديري عامين من بعد، وديري الإقامة ديالك بحالك بحال الناس كاملين. هذا الشيء هذا فيه بزاف ديال التساؤلات، بزاف الناس كيسولوا، بزاف ديال الناس كيصيفطوا كومونتيرات في هذا الشيء هذا. يعني القانون الجديد ملي كيخرج كيدخلوا فيه بزاف ديال المحامين، كل واحد وشنو كيقول، كل واحد وشنو كيخربق. يعني باش انا عطيتكم العصاره ديال هذا الشيء كامل، هو انك الا طلعتي المراه من المغرب ولا طلعتي راجلك من المغرب تجمع، عندك الاقامه ديال عامين كتحكم فيها، يعني تاخذها له فوقاش ما بغيتي الا طلقتي معاه ولا طلق بك. يعني وترجعوا للبلاد. هذا الشيء الا ما كانوش عندك الاولاد، ولا ما كانش خدام هنا، ولا هي خدامه. ردوا البال لهذا الشيء. يعني هذا هو اللي كاين. كنتمنى زعما بنادم الا طلع لنا يستافد من هذا الشيء. بالعكس، هذا الشيء نتمناو يساهم في التجمع ديال العائله، ماشي في الانفصال ديالها. والله يسهل لاي واحد، وتحياتي لكم.